مينو هاي؟ هي الصانعة اللي وعدتك فيها، شو نسيتي؟ لا ما نسيت، بس ما عاد بدي صانعة. عند مين كنت تشتغلي كنتي؟ عند جماعة بالقصة. وشو اسم ضيعتك؟ ضيعة بعيدة ما بتعرفيها. ما بهم، حابة اسمع صوت فريزة واتعرف عليها. بتعرفي تطبخي؟ كنت ببيت سيدي اطبخ واغسل واجلي وعزل وخيط وفصل واعتني له باولاده الصغار وربيهم. وليش تركتيهم واجيتي تشتغلي عند غيرهم؟ قولي، بالظاهر هن قلعوكي؟ قولي ليش تركتيهم؟ ليش هن صرفوكي؟ سيدي الكبير طلب مني سايره، ما رضيت، خفت على حالي منه ورحت ركيد. حكيت لأمه الختيارة، قامت طيبت خاطري بكم عبارة وعطتني مصاري وأجرة السيارة وقالت لي برافو عليكي يا بنتي، شريف.